تخيل ايه اللي انت قدامي ده اللي عمال يبطبط ده، اللي الوهله الاولى تحسه سي فود، هو سي فود فعلا، بس ده طاجن عكاوي ومخاصي وسبيط وجمبري وكابوريا وبيت سبيط كمان، يعني كله في قلب بعض. ده جمبري باتر فلاي بالكوارع زي ما انتم شايفين كده، يعني مبادره محترمه جدا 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 من مطعم محترم زي الديوان. اكله حلو، يعني هو مش بيعمل مبادره وخلاص عشان يعني اكلهم حلو ما شاء الله، مبادره محترمه جدا بسبب الظروف اللي الناس فيها، واتمنى ان كل المطاعم تحت حذوهم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. محمد الشامي يحدثكم من القاهره الكبرى. الشتاء بدا يدق ناقوس البرد علينا كلنا، والعمليه بدات تفرط مننا، وبدانا نلبس بقى ايه الحاجات التقيله ديت عشان ايه يعني نعدي من اللي احنا فيه. الموضوع بقى النهارده مستفز للغايه. انتوا بقى لي فتره ما كل ما حد يكلمنا عايزنا نصور عنده ايه الفكره الجديده يا باشا اللي عندك، ما عندوش يعني ادينا اي ملمح. فالنهارده الموضوع بقى عجبني. في مطعم كبير كده موجود على الدائري، بشوفه على طول وانا ماشي على الدائري بشوفه، بس ما فكرتش بصراحه اخش عندهم قبل كده. اسمه مطعم الديوان. مطعم الديوان ده بقى فيه ميزه ان هو مطعم شرقي ومشويات وسي فود لغايه دلوقتي عادي. اللقطه بقى ايه بقى؟ خدوا اللي جايه دي، جمبري باتر فلاي بالكوارع. شفت انت انا اتخضيت والله لما قال لي جمبري باتر فلاي بالكوارع، وبعد كده قام داخل عليا قال لي ايه بقى؟ طاجن عكاوي بالمخاصي عادي، وقام ظارفني بالجمبري وبيض السبيط جوه نفس الطاجن، ولا ده طاجن تاني؟ قال لي لا هو طاجن عكاوي بالمخاصي والجمبري وبيض السبيط وجمبري باتر فلاي بالكوارع. هو عمل فيوجن بقى بين السي فود وبين الشرقي. هو على الدائري، عارفين الحته اللي هي تعتبر المقطم على القطاميه على الهضبه الوسطى على المعادي، يعني هي مش مفهوم لها هي فين، بعد ابراج سما كده. تعالوا نروح نشوف. يعني هو مول كده هنفهم دلوقتي. في حاجه انا مش شايف حسكم متاخدين. انا بس مستني الكلام اللي انت عمال تقوله ده، عايز اشوفه. بس عبد الرحمن مبسوط قوي، هو على طول مبسوط ده كده يلا بينا. انتوا بقى جايين من على الدائري، في على يميننا اهو كومباوند البارون ده، الدخله الصغيره بتاعت ايه؟ بتاعت نادي الصيد ومدينه عباد الرحمن اهو، شايفينها نادي الصيد ومدينه عباد الرحمن. احنا جايين من على الدائري اهو، معمار المرشدي الناحيه الثانيه، ونروح داخلين كده. انا مش عارف بصراحه الكومباوند ده اللي هو ايه. المول نفسه اسمه رينج رود، فتح تحتيه محل عصير اللي هو الابيسي، ومنور جامد باين يعني، وصيدليه اليت. يعني انا كده بصوا يعني مفيش بقى عشان ما حدش يبقى ليه حجه يقول لي انت ايه اوصل ازاي. الديوان فود كورت، هو مطعم كبير ما شاء الله الله اكبر. وبعدين بقى ميزه المطعم ده ان هو ايه على الروف. تعالوا بقى نركن ونشوف ايه الحكايه. وصلنا اهو يا جماعه، ادي المنطقه اهو. الديوان للاكل عنوان، يعني هو المدخل من هنا وده كده، وبعدين فوق شايفين جوه برده جوه خالص اهو ديوان، والروف بقى اللي فوق ده انا مش فاهم حاجه. تعالوا بقى ايه نشوف الموضوع. بس انا مبسوط اني جيت لان انا بشوفه بقالي فتره وايه ومش عارفين ايه الموضوع. ايه يا يوسف في ايه؟ انت مستعجل ليه كده؟ انت مستعجل ليه كده يا يوسف؟ السلام عليكم، ازيك يا استاذ؟ عامل ايه؟ ايه اخبارك؟ كله تمام؟ نخش الاول، ده المدخل وفي اسانسير. تعالوا بقى ايه نشوف. ايه لا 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 هو في تحت ولا ايه؟ منورين يا جماعه. نورك الله. نور. طب ممكن تدوس الدور الاخراني؟ تعالوا ناخد الصوره اللي هي بتاعت الاسانسير دي، عارفينها اللي هو. انت يا يوسف في حاجه معينه؟ انا شايفك بتجري. لا احنا المطعم احنا وصلنا، بس مش فيش حد بيقابلنا. في حد بينده مننا. مساء الخير، ازي حضرتك؟ انا عايز اشوف المطعم الكبير. في لسه كده؟ انا الله اكبر، ده حاجه. في حاجات كده اللي انت بتشوفها من تحت ديت وايه، ونفسك تعرف الموضوع ده فيه ايه. ما شاء الله. هو اللي هناك ده كافيه بقى يعني ولا مطعم برضو؟ يعني بره تراس الاول وبعد كده كافيه، والمطبخ بقى والحاجات دي تحت ولا هنا برضو؟ يلا بينا يا رجاله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حاج؟ ايه اخبارك؟ ايه الشياكه يا باشا دي؟ ازيك يا باشا؟ يا باشا كبرت الموضوع والله يا حبيبي. حبيبي يا مستر علاء، ايه اخبار حضرتك؟ حبيبي يا باشا، اتفضل يا حاج، اتفضل. الله يخليك. تعالى بقى افرجك كده على الشوايه والوجاء، وافرجك على المطبخ. بسم الله ما شاء الله. ده غالبا يعني الله اكبر وجاء شفته. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يعني ايه في الاونه الاخيره. ربنا يزيدكم يا رب. ما شاء الله. انا بقى دلوقتي عايز اعرف، احنا كده اللي كنا ماشيين جوه ده المطعم، ودي صاله او الدور، واللي هناك ده بيقولوا لي كافيه. ده الكافيه دوت عاملينه عشان اللي يقعد في المطعم عايز يشرب شاي ولا بعد ما يخلص اكل بقى بيتفضل يعني. وعاملينه باسعار مدعمه عشان خاطر يخدم الكافيه. هو مش مينلي كافيه، هو لخدمه المطعم. لخدمه المطعم. وفي بقى شاشه بقى وكده، وفي شاشه وماتشات كاس العالم اليومين الجايين. كاس العالم ان شاء الله بامر الله تعالى. الشاشه موجوده. المكان يا جماعه مريح جدا. حاجه بسيطه بس ان شاء الله يعني تكون مريحه بس. ربنا يكرمك يا كبير ان شاء الله. ده المكان اهو، الشاشه
والكافيه والقعده العربي اللي شكلها لطيف. تعالوا بخش المطبخ بقى عشان مش عايزين نضيع وقت في الحاجات دي. احنا نخش المطبخ، تعرفني انا بحب المطابخ. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا شيفنا؟ ايه الاخبار؟ في انت ايه بقى؟ في عامل مشاكل ليه؟ لا ده بيقولوا لي حطيت كوارع على الجمبري وحطيت جمبري مع كله جديد في مطعم الديوان ان شاء الله. معانا حضرتك طاجن كوارع بالجمبري بطل الفلاي. ثانيه، ده طاجن كوارع بيتقدم مع الجمبري. يعني الجمبري معمول بتر فلاي، ده طبق يعني ده بطلبه كده. تمام. دي سلطه رنجه؟ سلطه رنجه. ده عدس بالكوارع لسه ما حدش اشتغلوا مثالا. يا عم ما تلخفنيش، احنا جبنا كل لحمه ولا سمك ولا كل حاجه موجوده في مطعم. ده ايه ده؟ ده كفته جمبري مقلي ومشوي. كفته جمبري مقلي بس احنا عندنا الكفته العاديه، كفته جندوز. ده ايه ده؟ كوردون بلو ده ولا ايه؟ لا ده فيليه محشي سي فود. فيليه محشي سي فود. السمك الفيليه نفسه محشي سي فود. جمبري وسي فود وبيض سمك وبيض. يعني خلينا نقول ان احنا في مكان هنا يا جماعه اللي كل واحد حابب ياكل حاجه هيلاقيها متاحه. ايه ده بقى؟ ده الصوص البتر فلاي. الله الله. بس الصوص ده سمك. يعني احنا بنتكلم ان انا باكل اخد بقى شويه من هنا احط. هيمشي جميل. لا جرب يا فندم. لا جرب. منين يا شيف؟ انت منين؟ جرب. انا من كفر الشيخ. يا نهارك اسود. انا كنت حاسس انت بلدياتي. كفر الشيخ. حبيبي يا شيف، اسمك ايه بقى؟ عمرو خضر ان شاء الله. حبيبي يا شيف عمرو، ربنا يبارك. انا من كفر الشيخ. طب افاجئك بقى بالجديد. افاجئك بالجديد اللي لسه ما نزلش. عكاوي كاليماري جمبري مخاصي. يعني كل ده في قلب ايه؟ ازاي هينزل على السكيليت؟ هينزل هنا. يلا يا باشا وريني. اديني وانا ضايع. يلا اوعى يكون ده عشان التصوير بس كده. لا اي بس تطلبه في اي وقت تلاقيه حضرتك بنفس الكميه دي. احب انا الاختراعات. ده في مطعم الديوان. مش مطعم الديوان، اسمها رجاله كفر الشيخ مسيطرين في كل حته. كابوريايه. ده لسه في كابوريا كمان عليه. جميله اهي. يا نهار ابيض. دمار. ده بقى لسه جديد. لسه ما ده عدس بالكوارع. ده بقى تقيل قوي. عيش سوتيه بالجبنه. عيش سوتيه بالجبنه. عيش سوتيه بالجبنه. عيش لبناني محمر. حلو الكلام ده. مش ناوي تقول لنا اي حاجه؟ انت منين من كفر الشيخ؟ من السوق. من مركز فوق كفر الشيخ. انا من اريمون مركز كفر الشيخ. اتشرفت بحضرتك بجد والله يا شيخ. احنا لازم نسيطر في اي حته. اتشرفت بحضرتك. كله مش هيبقى عن كفر الشيخ. يلا يا عم نشوف شغلنا كده يعني. بنحن لبعض. حبيبي يا شيخ. حبيبي يا شيخ. الله يكرمك. طبعا بقى يا جماعه دي المنيو بتاعه الديوان. بقول لك يا حاج علاء، انتوا بتوصلوا فين بقى؟ يعني منطقه التوصيل بتاعتكم فين؟ احنا الزوم بتاعنا مفتوح على قد ما بنقدر يعني، بس بنودي كل الاماكن المتاحه. حدود الزوم بتاعنا في القاهره عموما. في القاهره عموما وفي الجيزه وفي الدقي وفي المهندسين الزمالك حتى اكتوبر بنودي. بس مش شرط انه طول الوقت ينفع، يعني على حسب المتاح. هو على حسب المتاح، بس في الاغلب بنسبه 90% بنودي اي مكان. احنا هنبص ايه ده؟ في منيو ثانيه. المنيو خلفت. هو في فرق بين الاثنين منيو ولا هي؟ ده منيو السمك. ده انت عامل منيو مشويات لوحدها ومنيو السمك لوحده. طيب احنا هنشوف بس ارقام التليفونات. طبعا عشان تطلبوا من الديوان عندكم 02 231 51618 او 19 او 20 اللي هو 18 19 20. وفي رقم الموبايل 05 2435 و012 41 89 89. والصفحه بتاعتكم على الفيسبوك اسمها الديوان، صح كده؟ الديوان. هنحطها لكم في اول كومنت. تعالوا بقى نبص كده سريعا على المنيو الاولانيه بتاعه الشرقي. فيها الشرب بقى، شوربه كوارع ولسان العصفور والعدس، الحاجات الطبيعيه اللي احنا عارفينها. والسلطات دي الاسعار بتاعتنا. في المشويات الربع كيلو والتلت كيلو والنص كيلو، كل انواع المشويات موجوده. فراخ مشويه، وفي بقى الاطباق الرئيسيه بقى فتة الموز، يعني كل شغل الشرقي. والاسعار المنطقيه اللي هي موجوده دلوقتي. بطه عندهم بطه برضو، دي حاجه لطيفه جدا. وطبعا الحمام والطواجن كلها موجوده. بس هي منيو بسم الله ما شاء الله كبيره يعني. بصوا العنوان مكتوب اهو: القطاميه رينج رود مول بجوار نادي الصيد. وفرع الساحل ده في الصيف بقى، يعني فرع الساحل ده في الصيف. ويوجد ركن خاص، ركن لا مؤاخذه معلش انا ركن خاص بالعزومات والولائم. وفي ركن الاطفال، تصب الليه، الحاجات المحمره في الليه والمقبلات. تعالوا بقى نبص على المنيو سريعا بتاعت السمك برضو. شوربه سي فود، جمبري، شوربه الديوان. دي ايه بقى؟ دي مميزه بقى. المكونات بتاعتها بتكون اكتر من بتبقى مليانه اكتر يعني. مليانه، وفي اصناف ثانيه بتضاف ليها يعني. كل بقى الحاجات بتاعه الملوخيه بالجمبري، لسان عصفور بالجمبري، وطواجن بقى الجمبري والسبيط والفيلم مشكل والقشريات. انتوا عندكم هنا اسماك بالكيلو؟ حسب سعر اليوم. حسب سعر اليوم. البوري والبولتي والدنيس والقاروص واللوت والسبيط والموسى والجمبري والحنشان وفيليه قشر بياض والسلمون. وطبعا سلطات، سلطه الرنجه وسلطه الكافيار
اللي هم اهم سلطتين موجودين في مطاعم الاسماك. يتم اعداد وجباتنا الشهيه للشركات والعائلات والهيئات والمجموعات، ونفس طبعا ارقام التليفون هي اللي بتوصل برضو عليها نفس الموضوع. طبعا نبدا بقى كده، ده الركن الشرقي، شويه الكباب اللطاف، كفته، الريش بقى ايه ضاني وبتلو، وده الطاجن العجيب اللي اتعمل جوه، شويه بقى كفته الجمبري انا مش فاهم يا حاج علاء، انا لخفنت منك وكده احنا ليه؟ ما هو دلوقتي وقت بقى ان انا افهمك بقى. وبعدين انا مش قادر اقعد على الكرسي ده وانت قاعد على الكرسي ده، ممكن تيجي مكاني لو سمحت. لا ده الناس لغايه دلوقتي ما شافتش انا قاعد انت فين. شرفتنا ربنا حبيبي يا حاج يخليك، علي، شرفتنا. خد بقى كده عشان ايه نشوف مع الحاجه. شايفين الكرسي؟ شرفتنا. بتاع دي تقيله شكلها بتقول. بص، هي الاكله دي اكله شتويه، دي في دخله الشتاء. العدس مع الكوارع، العدس اصلا بتاع الشتاء، والكوارع بيديله شويه يعني ايه، بيبقى تقيل شويه بس كوارع بجد. والعدس معمول بشوربه الكوارع. طبعا. فطعمه مميز جدا. وانت بتدوق ولا هتاكل؟ لا انا يعني لو خدت معلقه تانية على ما اعتقد مش هعرف اكل اي حاجه تانية يعني انا مش عارف، انا في عندي دلوقتي كونفيوجن والله، ما بقتش عارف احنا جايين ناكل سي فود ولا ناكل لحمه. ما انا اقول لك بقى فكره. ما انت قول لي بقى، بس ده. ناخد الحته دي. اتفضل بالهنا والشفا. الطبق دوت احنا ما بندخلش المأكولات البحريه في اللحمه، دي كل حاجه بتبقى ليها المذاق بتاعها، بس هو الطبق بيتقدم، تاخد من الكوارع وبتخلي واحده جمبري، هو دوت اللي بيديك. انت طبقك فين؟ اتفضل انت. انت لا والله لا والله ابدا. هات بس الطبق ده. يلا يا عم يوسف، هنبداها مع بعضينا كده يا باشا. احنا بايدينا، احنا لسه كل معايا، انت ما تتكسفش، المكان مكانك. لا ربنا يخليك، يعني المكان مكانك ربنا يعني. يكرمك. ماشي. مش عارف بقى هل اللي انا بعمله ده الافكار كتيره جدا. احنا كل الناس بتفكر وكل الناس بتوصل لحاجات يعني ايه، هو مش اختراع، بس احنا بنحاول يعني نبعد عن الحاجات التقليديه شويه. ده جمبري باتر فلاي بالكوارع زي ما انتم شايفين كده. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتش المفروض البس شتوي والله، كنت المفروض اجي صيفي النهارده. المشكله مش لابس جاكيت يتقلع، ده سويت شيرت، فانا بدات اعرق يعني، فلو عرقت جامد يعني ايه. ما تنصبش جمبريايه وعليها كوارع. هو بصراحه انا لغايه قبل ما ادوق يعني قلت اختراع يعني اللي هو ايه كده بس اسما بس هو طبعا اللي جوه الجمبري لوحده حلو، الصوص بتاع الباتر فلاي حلو قوي، الزبده باينه فيه مشطشط فلطيف جدا، والكوارع حلوه، ولما اتحطوا على بعض ما حسيتش ان في فرق، ما حسيتش فيه زفاره، ما حسيتش باي حاجه. هي دي بقى، هو ده النو هاو بقى، زي ما تبقاش مش زفره يعني ازاي تعمل ميكس دوت وفي نفس الوقت يبقى طعمه مستساغ. بس كل الكلام ده حماده، والبتاع ده بقى حماده تاني بقى، ربنا يسترها. لا ده هو ده بالذات شكله هو ده الحاجه شكله يخوفني. دي الحاجه انت ما بتصورش غير الحاجات المميزه، فاحنا عاملين لك الحاجات المميزه حتى في حبيبي يا حاجات كبير. مش جوه المنيو. انا كنت عايز اسالك عشان مثلا ده ما شفتوش في المنيو. دي الحاجات دي اكسترا، دي حاجات حسب الطلب واي حد بيطلبها موجوده. يعني ده سعره كام مثلا الطبق ده؟ الطبق ده سعره 300 جنيه. 300 جنيه في حوالي مثلا ده نص كيلو. في 6 وحدات جمبري، في حوالي 250 جرام كوارع مخليه. ده بحوالي 300 جنيه. بس ده طبق ده عايز رحله يعني، تبقى طالع رحله. هو مش عايز، هو عندك ليله يعني. ما نتكلمش في الحاجات دي احنا، الطبق بس ده حاجه في الاتجاهات اللي هي دي. انا مش انت محرج على فكره يا حبيبي، والله أنا محرج. انا اكلت والله انت جاي اخر اليوم، انا حاسس انك الناس مشيت وبعد ما كل الدنيا مشيت. انا مستغرب ليه بقى، لان فجاه عكاوي عادي دي مش عكاوي مشكله، وتلاقي جنبها ايه بقى صبيطه يعني. ما هي برضه يعني ايه مالك يا يوسف، في حاجه معينه؟ لا شايفك متنح كده في حاجه. استنى بقى، ده لسه في هنا حاجات تانية بقى. نروح ايه بقى؟ ما هو ده بقى اللي هيجي ياكله هيستكشف، كل ما يضرب المعلقه في الطبق يلاقي حاجه مختلفه. مخاصي وجمبري وفي كابوريا بس مالناش دعوه بيها يعني ايه. انا بس بحب الحته الصغيره بتاعت العكوه دي، بتبقى اسهل واحده في الاكل. يا حاج علاء انت والله ما انت جاي اخر اليوم، انت جاي بعد ما خلصنا شغل وكلنا. بص هو احنا ما اسعفناش الحظ ان احنا نتفرج على صينيه الكراكيب. ايه بقى صينيه الكراكيب؟ لا صينيه الكراكيب دي حدوته ثانيه. دي برضو عباره عن تقطيع لحمه، وبتتعمل في مخاصي في عكاوي، قصه حلوه كده، بتتحط على الفحم حوالي 10 ساعات قبل ما تستوي، ودي حاجه مميزه جدا. 10 ساعات؟ دي بتستوي مع نفسها. وعندنا الشيف هو المخترع. ما عملتليش ليه صينيه الكراكيب دي؟ بالك ان شاء الله انا لما انت عارف ان جاي يعني. ما هتاكل سمك ولا هتاكل لحمه ولا هتاكل كراكيب؟ ايه يا عم الكفراوي، انت جاي تعد على الاكل ولا ايه؟ حاسس ان يا جدع ده انا بلدياتك عيب. لا بس تسلم ايدك يا شيف والله العظيم. ان شاء الله اعمل لك قاعده كراكيب ما حصلتش في مصر. كراكيب تقعد 10 ساعات على تراب الفحم. يعني بتستوي على الرماد يعني. بتستوي على الرماد. انا هاكل دلوقتي اللي انت عامله ده وربنا يستر. ماشي، انا كده عرفت بلدكم، فانا هجيبك يعني. تفتكر بقى ايه، اصل الريش شكلها حلو يعني، لو دخلت الريش هيبقى في مشكله دلوقتي
ولا اكل الاول ده؟ الديوان ثقه في الله نجاح، كل حاجته المشكله في الخامه. هم الكفراويه كده. الحاجه بسم الله ما شاء الله كويسه، وربنا الاول يرجع الغايب. ايوه. عشان احنا بنقعد معاه، هو صاحب مكان واحنا اصحاب مكان ومعتبريننا كلنا واحد مع بعضينا. احنا بنوجه للراجل الغايب عشان محتاجين علاوه هنا. حبيبي يا شيخ. انتوا ناس احنا محترمه. بنتشرف ان احنا شغالين معاهم والله، بس يعني حاجه. تعالى بقى ندوق بقى العظمه اللي الشيف ده عاملها. وخلي بالك كان المفروض الحاج عبد الوهاب هو اللي قبلك، هو الراجل بصراحه يعني دي الاختراعات دي بتاعته بصراحه. حاج ابو وهاب ده شيف الحاج حضرتك؟ عبد الوهاب ده اخويا ما شاء الله. احنا المشروع دوت بتاعي انا واخواتي، وربنا ان شاء الله يكتب لنا النجاح. ربنا يرزقك. لسه بنقول بسم الله، مش بنقول احنا احسن مطعم ولا اكبر مطعم ولا الكلام ده، بس بنحاول نبقى كويسين. احنا يعني ناس عاملين فكره بسيطه ومطعم متواضع، مش عاملين فيه بهرجه، مش عاملين فيه حاجه اوفر. يا حاج علاء انت شايف الكرسي اللي انا قاعد عليه عامل ازاي يا حاج علاء؟ الكرسي ده لوحده برضه مفيش البهرجه، مفيش البهرجه الزياده، مريح. لكن الامل في ربنا سبحانه وتعالى ان احنا نبقى من المطاعم الكبيره ويبقى اسمنا مميز ان شاء الله بامر الله تعالى. بنحاول على قدر الامكان عشان نوصل لدوت. كل مش الناس عارف اللي في حاجه جوه، انا نفسي يعني انا مش عارف، اتسحلت. انا حاسس ان انت بتخترع الصباطايه ايوه مفتوحه من ورا، انا برضه عمال اقول هم حاجة حاشيينها ولا يا باشا. والله تسلم ايديكم، ربنا يكرمكم ان شاء الله. والحته بقى اللي هي بتاعت الشراشيب بتاعت الكاليماري، انت ما بتاكلش يا حبيبي. انا اكلت. أنا حبيبي قلقان. انت جاي لنا بعد ما المكان خلص، اقول لي اكل ايه واكل. لا، كل معانا بقى، كل معانا بقى. دوق بقى بعد اذنك الفيليه المحشي ده السي فود. يا عم انا عايز ادوق الرايق ده. فيليه سمك، فيليه محشي سي فود. تعالوا نشوف يا جماعه. بصوا يا شيف، وانا عاجبني الاختراعات الصراحه، واللطيف ان احنا جايين نشوف حاجه جديده. يعني ايه بقالنا كتير كفته ما الجمبري مقلي. لا ما هو انا عامل عمليه تكميم، فانت مش متابع، دي مشكلتك. المره الجايه تيجي سيف عشان الكراكيب مش بألف هنا شوف انا وشفا. بدات احرق فعلا. تصدق حلوه؟ هم الكفراويه جامدين في السمك كده كده يعني. احنا بقى ايه، معلش في حته ريشه كده بتنادي. يا يوسف مالك يعني؟ لا انا بدوق هنا الاول. طب خد. لا استنى. لا انت حبيبي. خدها، دي هديه. خدها. حته بقى ريشه على ضاني. فكرة يا حبيبي تسلم ايدك، تسلم ايدك. انا شكلي هشتغل في المجال بتاعك. لا ده شغلانه حلوه قوي. ده مش شغلانه جميله. طبعا لو حته اللحمه بتاعت الريش حلوه هتلاقوا الكباب حلو طبعا، لانه بيبقى نفس الموضوع. هتلاقوا الكفته حلو، لان الدوبري اللي بيطلع من توضيب الكباب وتوضيب الريش والحاجات دي اللي بيتعمل بيه بعد كده الكفته بتحط عليه بقى اللحمه الكندوز، النسب بتاعته بتاعت الدهون والكلام ده بتطلع منه الكفته. طبعا هي الكفته هتقول كل حاجه، بس انا عشان بدات اشبع فيعني ايه هنشوف اهو. بسم الله. الريش عموما يعني بتحكم عليها بدرجه الطراوه بتاعتها، حلوه جدا. والتتبيله تتبيله بلدي ما فيهاش فتي، ودي حاجه كويسه لان انت اغلب الناس دلوقتي بقت بتفتي. انا بقى بسيب الريشه لما تكون عضمايه خالص، بس طبعا عشان احنا بنصور فهضطر اروح حاططها كده على جنب يعني انا خلصت وكده. احنا هنصورك بعد ما تخلص. لما اقفل هبقى اكملها عشان احنا هنصورك بعد ما تخلص وانت بتاكلها. الحتت دي مستفزه جدا، لازم الواحد يقعد يشوفها كده. انا يعني الكفته عشان برضو ما نبقاش ظلمنا حد، طبعا الكفته بردت ودي احسن حاجه حصلت، لان الكفته السخنه نصابه. الكفته تبرد تعرف بقى. ده عشان مجالك بقى، الله ينور عليك. هي طبعا ما بتاكلش غير بس انت سخنه عشان تحكم على طعمها انت عايز تكون تشوفها لما بردت تبرد بالظبط. يعني هي دلوقتي طبعا ملمس لطيف، الكفته ما جلدتش ودي حاجه لطيفه، رغم ان هي بردت وبقالها شويه يعني. انا حاسس ان انا رايح رحله كده مبسوط. لا طب يعني ماشي، طب ما دي اهم حاجه ان انت تبقى يعني مبسوط. والكفته حلوه جدا جدا اهم جدا. حاجه تبقى مبسوط ان شاء الله. انا ندمان ان انا ما دخلتش من بدري. حبيبي انا شرف ساكن جنبكم هنا على طول على الدائري كل يوم، فبشوف الديوان. بس بصراحه يعني اول مره اجي بعد ما جالنا الدعوه، ودي احنا اتشرفنا. الشرف لينا والله، حضرتك راجل محترم يعني. ربنا يكرمنا ويرزقنا، عندنا عدد محترم شغال معانا، ربنا ييسر الامور وللاحسن ان شاء الله يا باشا، وتكسروا الدنيا وتبقى فروع الديوان في كل مكان. حلوه طلعت حلوه، فروع الديوان في كل مكان. ان شاء الله. ده سلوجان بقى الاكل يعني. عنوان. ايوه يعني بعد كده ان شاء الله بيبقى عندنا كام فرع كده نغير بقى، نكتب تحت الاكل عنوان فروع الديوان في كل مكان. هو طبعا انا متابع الفيديوهات بتاعتك، بتحب الخصومات 10%، 20%. مش انا اللي بحب الصراحه، الناس اللي بتتفرج يعني بتحب. بس واحنا احنا- طمعانين في كرم اخلاقك يعني يا حاج علاء بص بصراحه، في احنا- المطعم احنا- الحلو الكبير ده يعني. عايزين نقرب للناس بس من بعيد، يعني انا مش عايز الناس تاخد الموضوع ده لان هو الدعايه، انا عايز اعمل دعايه فعلا، بس المره دي انا صادق في ان انا يقفوا معانا ونقف معاهم يعني كده. من باب الموده احنا عاملين عرض كيلو كفته عليه فرخه مشويه او محشيه. ده بجد؟ ده بجد. ده العرض ده العرض ده لغايه اخر الشهر، والعرض ده هو خاص مشوح. بالفانز بتوعك، شوحها، واي حد بعد اذنك يخش المطعم من تاريخ الفيديو نزل ماشي. الفيديو اوكي. لغايه اول الشهر اي كيلو كفته هيطلع عليه فرخه محشيه او مشويه أو مشوية. على حسب ما يطلب. بالاضافه ان احنا هنعمل خصم 10% على كل منتجات المطعم، سواء كانت مأكولات شرقيه او اسماك.
يعني ايا كان انا هطلب حاجة ايه عليها عليها 10%، 10%. ولو عليها طلبت 10%. كيلو كفته هاخد عليه فرخه بس من غير خصم ال 10%. قدام طبعا من ما احنا ما الخصم. نزودهاش ده برضه. كده انت يعني مبادره محترمه جدا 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 من مطعم محترم زي الديوان. اكله حلو يعني، هو مش بيعمل مبادره وخلاص عشان يعني اكلهم حلو ما شاء الله. مبادره محترمه جدا بسبب الظروف اللي الناس فيها، واتمنى ان كل المطاعم تحت حظوهم. انا يعني انا نفسي ادوق كل الحاجات. انا بس انا فعلا خلاص هو انت مش قادر. شكلك هتاخد الاكل معاك. انا والله بدات اعرق اصلا، مش قادر اوقف. حبيبي حاج عليه والله، ومتشكرين جدا للدعوه حبيبي دي. اتشرفت. شكرا اصلا لاحترامك والله العظيم يعني، ونتشرف ونتشرف بمعرفه حضرتك. بزيارتك، وربنا يكرمك وربنا ينجحك في شغلك. ربنا يخليك احنا وانت ان شاء الله. شكرا. يلا بس هنا عشان يلا عشان يوسف وعبد الرحمن ورا برضه بدا يتوتر. سلام عليكم.